A 25-year-old man is brought into the emergency department following an assault. واحد سنه 25 سنة شاب اتهجم عليه ضرب مبرح. Upon arrival he has multiple bruises في ال lower left side of chest وال upper abdomen. ماشي. هي انا بتكلم عندي دي الليفت، يمكن الصورة اتلخبط شوية، بس انا بتكلم على الليفت سايد بتاع الابدومن باختصار شديد يعني. On examination he has abdominal tenderness with guarding throughout. يعني في abdominal tenderness وguarding جامدة جدا. His observations include heart rate tachycardia جامدة قوي 132، blood pressure داخل في شوك واضح. الشيست اكس راي showing lower rib fracture و elevated diaphragm on the left side. يعني ناحية لو نشوف الابدومين ناحية السبلين بتاع العيان. Chest X-ray shows lower rib fracture with elevated diaphragm on the left side. Which of the following is most likely cause of his symptoms؟ فأنا لو عندي الأبدومين أهي كده اهوت، كل الأمور جاية في على الليفت سايد، البروزس، التروما، كل حاجة على الناحية دي زي ما احنا شايفين كده. ولقينا ريب فراكشر وإليفيتد دايافراجم. فهل هي هيباتيك انجري؟ لا، ده في ناحيه السبلين، ليفت سايدد هيموثوركس ونيوموثوركس رابتشر دايافراجم. هنا الوصف ده تيبيكال بتاع سبلينيك انجري حاصله في السبلين، اللي بيحصل مع التروما في المكان ده في اللور ريبز في الحته دي. هاو إليفيتد دايافراجم، ما قالش فيه فلويد، ما قالش فيه كذا، فما هياش هيموثوركس، وما هياش شكل نيوموثوركس، مش جاي بالديسنيا والهايبوتنشن الجامد والنيك فينز والتمبانيك ريزونانس. ما هياش برضو رابتشر دايافراجم. ده واضح ان هو واحد ان هو عنده هيماتوما جامده في السبلين من الضرب، وعماله تنزل الهيماتوما ده في اللور في الليفت سايد بتاع الابدومين نتيجه الريب فراكتشرز داخله فيها مع التروما. ادي شكل اللي هي في السيتي سكان بتبان الهيماتوما بالمنظر ده في السبلين، معناه الشخص ده عمال ينز في بلاد وداخل في شوك وهايبوتنشن. فانا عندي واحد عمال يتضرب في في اللور في الليفت سايد بتاع الشيست على الريبس، وفي نفس الوقت التروما دهيت عامله له مدخلاه في هايبوتنشن جامد. اول حاجه فكر فيها هايبوتنشن وتاكيكارديا، وفي لور ريب فراكشر واليفيتد هيمي دايافراجم، يعني معناها فيه هيماتوما متجمعه تحت الدايافراجم بتعليه. لو شفنا اكس راي هوريها لكم في عدات تانية، هيماتوما متجمعه هنا هتعلي الدايافراجم. فهذا الكومباينيشن مع بعضه، الريب فراكتشرز، الهايبوتنشن والشوك والتاكيكارديا، elevated diaphragm، يبقى فيه هيماتوما تحت. طب تحت الدايافراجم في الليفت سايد اوف ذا ابدومين؟ ما هو السبلين، سبلينيك انجري حاصله وعامله هذا المنظر والشوك بالمنظر ده. وادي هيماتوما جامده في السبلين اهي في السيتي سكان. most specific fetal malformation في الدايابيتس ميليتس، دي statistics، دي حاجات مش آراء، بيدي مجموعة حاجات. وفي الدايابيتك وومن it's relatively known موضوع السيكرال ايجينيسيس هو يعتبر من اشهر الحاجات بالنسبة للدايابيتس ميليتس لو المذر عندها. اوفرول عندي الفنتريكولار سيبتال ديفكت من اشهر الحاجات، ولكن في الدايابيتك ماذرز بالذات سيكرال ايجينيسيس هو المور لايكلي. ودي شكل انواع مختلفه من السيكرال ايجينيسيس هنا اهوت، ابنورمال كلها كذا نوع وكذا ديجري. عندي بعد كده هيلثي برايمي جرافيدا admitted في الاسبوع ال 26 gestation with spontaneous rupture of the membranes. The following statement is correct. وحاطط بقى fetal pulmonary hypoplasia may occur due to oligohydramnios. ده كلام مظبوط جدا، اللي هو اللنج ما تلحقش تنمو كويس في الاوليجوهيدرامنيوس والسيرفاكتنت يبقى قليل ويحصل pulmonary hypoplasia في تكوينها. بروفيلاكتيك انتيبيوتكس ار كونترا انديكيتد. طبعا الكلام ده غلط، هو عاوز الاجابه الصح، دي غلط لان احنا بندي انتيبيوتكس في البريماتيور رابتشر ممبرينز. corticosteroids are contraindicated because of the risk of infection. ده بالعكس، ده بندي corticosteroids عشان نساعد اللنج ماتيوريتي،
الليس سينس فينجومايلين ريشيو تتظبط واللنج ماتيوريتي تتم. اكتف في البريماتيور رابشر ممبرين بندي انتي بايوتكس وبندي كورتيكوستيرويدز. Active management results in a better perinatal outcome than is achieved by expectant management. يعني برضه هنا لا، الاكسبكتنت مانجمنت عامة هو الافضل، فما فيش حاجة تؤكد لي ان الاكتيف مانجمنت ريزلتس از بيتر يعني. الريسك اوف بري تيرم ليبر rupture of membranes in subsequent pregnancies 70%. لا هو الريشيو بتبقى اقل من كده بكتير، فطبعا دي برضو غلط. الاجابه الصح هنا هو بيتكلم على واحده برايمي جرافيدا في الاسبوع 26 جالها spontaneous rupture of membranes. الاجابه اللي احنا متاكدين منها ان فعلا بيحصل نتيجه الاوليجوهيدرامنيوس، ان اللنج ما بتكملش نمو كامل للاخر ويحصل فيتال بالمونري هايبوبليزيا از فيري كومن في الحالات دي، عشان ما بتلحقش تكون خلقت السفنجومايلين، وعشان كده احنا بندي كورتيكوستيرويدز عشان نكمل لها الماتيوريتي، لانها لو سبناها هتبقى ماتيور ويحصل الفيتال بالمونري هايبوبليزيا مع الاوليجو هيدرامنيوس. هنا عندي الحقيقه بعض اسباب الاوليجوهيدرامنيوس لازم نبقى في بالنا. البري تيرم ليبر رابتشر اوف ممبرينز، بلاسنتال انسفشنسي لاي سبب بقى، بري اكلامسيا، هايبرتنشن، ابرابشر بلاسنتا، دراجز ممكن تعمل اوليجوهيدرامنيوس بانواعها المختلفه، فيتال مالفورميشن زي الرينال اجينيسيس مثلا، تبص لانها بيتكون الامنيوتيك فلويد من خلال السيركيليشن بتاع اليورين والكدني، فلو في رينال اجينيسيس في الجنين تبص تلاقي ما تكونش الامنيوتيك فلويد، يحصل اوليجوهيدرامنيوس. الدراجز دي تاثر على تكوينه. بلاسنتال انسفشنسي تخليها مش البروسيس نفسها مش شغاله نورمال، يحصل اوليجوهيدرامنيوس. بريماتشور رابشر ممبرينز، كل دي بتعمل اوليجوهيدرامنيوس اللي هو في نهايه الامر كان impede اللنج ماتيوريتي، ولذا احنا في البريماتيور رابشر ممبرين قلنا بندي كورتيزون عشان نوصل الليفل بتاع اللنج الليفل الماتيوريتي. طيب عندي هنا سؤال بيقول لك تيست نوت يوسفول، يعني معلش هو صيغته غريبه شويه، الاختبارات او التيست الانفستيجيشنز اللي هي نوت يوسفول في التيوبال بريجنسي، وحاطط مجموعه حاجات pelvic examination, ultrasonography, human chorionic gonadotrophin levels وهيستوسالبنجيوجرافي. والله شوفوا pelvic examination مهم، ultrasonography بنشخص بيه، human chorionic gonadotrophin هو اللي بيقول لي في pregnancy قبل ما اقول انها تيوبال، يعني اعرف ان في pregnancy بالهيومن كورونيك gonadotrophin. هو الهيستوسالبنجيوجرافي is just too far من الموضوع، فهو تسر at not useful في هو الهيستوسالبنجيوجرافي. انا يكفيني الالتراسونوجرافي، ممكن الهيومن كورونيك gonadotrophin تتقاس يبقى في بريجنسي، التراسونوجرافي هيبينها، بيلفيك اكزامينيشن، كل دي حاجات مهمه ومفيده في التيوبال بريجنسي، ولكن الهيستوسالبنجيوجرافي ده تو فار منها، بيشخص بيه حاجات تانية جدا. هنا هوت الصوره دي هنا تبين لي دي حاله تيوبال بريجنانسي، ودي تبين لي الاهميه، او اكتوبيك بريجنانسي، اكتوبيك بريجنانسي، ودي تبين لي اهميه الالتراسونوجرافي في هذا الامر. عندي بعد كده سؤال which of the following are not immediately life-threatening injuries، يعني كل دول immediately، خدوا بالكم بالتعبير life-threatening. تنشن يوموثوركس طبعا، هو في بعد كده كل نفس بياخده العيان المسكين بيتجمع بوزيتيف بريشر، بيدخل في البلورا ومش عارف يخرج، يدخل ومش عارف يخرج، بالتالي عمال بريشر في البلورا قد كده يضغط يفعص اللنج، كولابس في اللنج، ويفعص الهارت ويزقه الناحيه الثانيه، وكونجستد نيك فينز، ممكن يموت في لحظتها لو ما تلحقش بالنيدل دي. تنشن يوموثوركس ده immediate life threat. كاردياك تمبونات ده مفيش بقى، ده بيفعص القلب نفسه، اكتر من كده immediately. فليل شيست اللي هو تكسير شويه ريبز، ده يعني ما هواش يعني ده ممكن يحصل معاه انجري من ريب كده، يروح ناتع في البلورا داخل في تنشن يوموثوركس، او هيموريج جوه الابدومين والثوركس، برضو مشكله.
اوبن نيوموثوركس ممكن طبعا ايه يعمل مشاكل. الليفر انجري عامه هو اي حاجه في اللنج وفي الهارت ممكن تبقى immediate life threatening، لكن حاجه انجري في الليفر عامه ايه، ها الليفر عندها كابابيليتي ان هي طالما الهارت واللنج شغالين وكذا بالبني ادم، ليفر انجري دي ممكن ايه تحصل ريجنريشن وتتعوض وما بتبقاش immediately fatal زي حاجات القلب واللنج اللي هي تنشن نيوموثوركس، كاردياك تمبونات، دامج في الريبز فليل تشيست دهوت وعامل لي هيماتوما في مناطق جنب اللنج، اوبن نيوموثوركس برضو. كل دي حاجات ايه تدخل في immediate threat of life. لكن liver injury it's important to handle بس ما هياش immediate. لو انا عندي اختيار في emergency room، واحد تنشن نيوموثوركس او كاردياك تمبونات او فليل تشيست والريبز مكسوره ولا ليفر انجري، مين اللي له برايورتي في الامرجنسي؟ هيكون الايه الكاردياك تمبونات والتنشن نيوموثوركس والفليل تشيست، هقدمهم على الليفر انجري دي ممكن ايه ما تبقاش immediately fatal. فدي حاله الايه الفليل تشيست لما مجموعه سيجمنت كده كلها مضروبه على بعضها مكسوره، ومع الانسبيريشن تتسحب، مع الاكسبيريشن تخرج لبره. دي طبعا ايه لايف ثريتنينج ولازم تبقى هاندلد على طول. وهنا صوره ليها ايه بالريال اكس راي، ادي ايه الريبز ايه مكسره مجموعه مع بعض، حاله ايه فليل تشيست ايه في الرياليتي بالايه بالاكس رايز اهي، شايفين الريبز ايه كلها ايه متكسره، مجموعه كامله ايه مكسرين ايه خالص اهم. دي تيبيكال اكس راي في حاله فليل تشيست. والى اللقاء مع موديول اخر باذن الله. شكرا جزيلا.